الراجل ده اسمه دون، اتنقل حديثا لشقة جديدة. بيقول أول ما دخلت الشقة ابتدت تحصل حاجات غريبة ومرعبة. كان عنده قطة كانت بتتصرف بغرابة، ده غير كان في روايح غريبة رغم ان الشقة جديدة والمفروض ان ما يكونش في روايح زي كده. بيقول كمان انه كان بيسمع صوت شخير لشخص كان نايم جنبه وهو على السرير، ما يعرفش ايه مصدره. بيصحى في الليل ما بيلاقيش اي حاجة. ابتدى انه ينزل فيديوهات على تويتر ويتكلم في الناس ويقول لهم اللي بيحصل. بس اثناء حديثه مع الناس اكتشف ان الساكنين اللي كانوا قبله سابوا اغراضهم، صور والعاب، وكأنهم كانوا بيهربوا من كيان ما. كل ده كان تفسيرات ومجرد تخمين لحد ما حصل انه عمل بث مباشر على تويتر، وفي اثناء البث ده اللي شافه.